اقعد يا عاوزك. عينين صالحة يا همام، أحلى كلمة تسمعها وداني عاوزك يا صالح. زمان أنت خطبتيلي وطلعت جدعة، نجيتيلي زين. يا ريتك كنت خدت نجاوتي. العبد في التفكير وربك في التدبير. أيوة حسن، عاوزك تعملي كده تاني. خبرية يا همام، هتتجلى على كبر ولا جرف راسك حاجة؟ مالك انطلقت كده زي السيل في ايه؟ عشان كلامك اللي يفور الدم. عيال وخلفت وعندك مرتين، ايه مالك يا همام؟ عينيك فتحت على الحريم ولا ايه؟ الشيخ سلام هو دور تقول لي الشيخ سلام ودور تقول لي الشيخ يوسف، ايه مرتين مش مكفيينك؟ حبيبتي يا بنت عمي، مخك دي صغير اصغر من مخ الزرزور. والله يا همام ما هتتجوز تاني ولو وقفت على قدمك. لا في جواز تاني وانت اللي هتنجيلي. يبقى قول يا غورتي والناس تسمع ويقولوا مرات همام اتهوست. الشيخ سلام بلا الشيخ سلام بلا الشيخ قرد، بعد عني بعد بعد. انا هجوز الشيخ سلام. نشفت ريقي منك لله. وهو الشيخ سلام ينفع للجواز؟ اتلمي يا صالح، ولد عمك ارجل للناس. وماله ابوه، اخطب له احسن واحده في الدنيا. بس قول لي يا همام، ايه اللي طلعها في راسك وقلت تتجوز سلام؟ اقول لك يا شيخ العرب، الشيخ سلام طيب، والطيب دي عايزه اعلي الناس منه، وانا اخوي غالي علي قوي، لا عاوز حد يزعله ولا عاوزه يزعلني. لا هحمل عليه كلمه ولا هستحمل انه يلخبط اللي هعمله. مفيش اسعد من لحظات الاكل والشرب مع الاخوان يا بكوات. انا قلبي اصبح قريب من قلبك علي بيك، وتبدل كل شيء جوايا بيك للحب. وايه اللي كان جواك يا خليل بيك؟ كان شك وريبه علي بيك، وقالوا انك مالكش امان. وانت شايف ايه قدامك يا حسن بيك؟ انا شايف اخ وصديق وملجا من الشدايد والفتن. وانت ابو مدفع بيك؟ انا شايف لحم وفاكهه، شايف وليمه ما يعملهاش الا علي بيك. كريم علي بيك انا اعرفك كويس، علي بيك او جن علي زي ما بيسموك. جن علي مش ملاك ولا شيطان، جن علي داهيه، لكن ظني فيك انك عند كلمتك ولا تخون. الا الخيانه يا ابو مدفع، الا الخيانه. حد يقول لي كفايه اكل بطني حد ينفجر زي المدفع. طب كمل اكل يا ابو مدفع، كمل اكل عشان تنفجر زي المدفع ويقولوا ابو مدفع انفجر. بالهنا والشفاء، الف هنا وشفاء. جن علي عاش حياته كلها من غير اب ولا ام ولا اخوان. النهارده اول يوم يحس بدفى الاهل وانفاس الحبايب. طشت ميه للبكوات يا مملوك. اول ما اخواتي يخلصوا ويوصلوا لغايه قرب سويه عصفور، خلي الامانه تطلع لخاليها سلمي على حسين كشكش. حان موعد القهوه. لا يا دوب قهوه ايه علي بيه، كلنا وشربنا والحمد لله، ده حتى نور الفجر قرب يبان. نطلب الاذن بالانصراف وشاكرين على الليله الجميله علي بيك. ليالي الاحبه بتخلص بسرعه. تحبوا اخلي مماليك يمشوا في شرف توصيلكم للخارج؟ لا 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 لا، شاكرين، اسمح لنا بدون تكليف. بدون تكليف. روحين عصفور محصور، اهرب بسرعه. سلام فين يا جابر؟ معرفش، ما قعدش. يعني راح فين؟ همنه ومشى. قول يا جابر، سلام راح فين؟ تلقاه راح بيت الشيخ يوسف. وانت قاعد هنا ليه؟ راح بيتك. حاضر. سلام، شيخ سلام، انت رحت فين يا واد؟ ما قعدتش. واه، امال حسك دي جاي من فين؟ قلت لك سلام ما قعدتش. امال انت مين؟ انا عفريتو. طب اطلع من تحت سرير ابوك يا عفريتو. اديني طلعت وبرضه عرفت مطرح يا همام. خبر ايه يا واد؟
هتتدرى مني ليه؟ زرقت تحت سرير ابوك عشان عارف شيعت صالحة تلجيلي عروسة وانا معاوزش اتجوز. قد كده معاوز يا واد؟ وانا هعذبك؟ انا هتجوزك يعني عقول لو اتجوزت هتدرى منها تحت السرير. وعلى فكرة انا اشتكيتك لابوك الشيخ يوسف وقلت له معاوزش اتجوز. وانا جار سرير ابوك اهو وهقول لك اتجوز. ولو هو حي كان جوزك ولا ابوك دلوقتي واقول لك اتجوز. يعني مفيش فايده معاك؟ لا مفيش فايده. ولو فضلت معاند انا هاخدك قدام قبر ابوك وامرك عشان تتلم. يعني انا جرستك وجبت لك الفضايح وعاوز تشغل بالي بمرة عشان تشغل مخي الفاضي؟ يا ولد الناس هتحترم الراجل متجوز؟ الجواز نص الدين. معاوز تكمل نص دينك ليه؟ نص دين اللي مش عاجبك ده كله بركة. زود البركة بركة واتجوز. ومدام غالي عليك بيت أبوك أنا هوضبه لك واتجوزك فيه. جبت الدواء يا طبيب؟ أيوة مولاي، دهان هيخليك أشد من الحصان. فين هو الدواء؟ أهو عفارن. دوق جزء من الدواء يا طبيب. مولاي ده دهان مش للأكل. دوق. ما أقدرش. بقول لك دوق. ما أقدرش. دوق. ما أقدرش يا مولاي. دوق. ما أقدرش يا مولاي. دوق. دوق. ما أقدرش. دوق. ما أقدرش يا مولاي. مسموم ها؟ هاي. مين؟ علي. علي بيك. اتجوز ليه؟ انت اشتكيت مني يا همام؟ ايوه اتجوز. اتجوز يا اخي ودوق طعم الحنان. هو انا ناقص حنان؟ انا عندي حنان يكفي بلد. خلاص اديها شوية حنان من عندك واكسب فيها ثواب. شوف انا مزاجي وغايتي انك تتجوز، يبقى تقول حاضر وتتجوز. وذنبي هي ابوي اللي تاخد سلام وتدبلي بيه. تدبلي دي هتبقى اسعد مره في الدنيا اللي تاخد الشيخ سلام. ما انا عايش مبسوطه اهو زي الفل. انت مش هتحب ربنا؟ حبيبي اغلى حبيبي. وربنا قال ايه؟ وهو الذي خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه. اتجوز يا اخي ودوق الموده والرحمه. زهقت مني يا همام وعاوز تجيب لي واحدة تشيلها همي. هم انت؟ هم انت؟ انت اخوي وولدي وانا نفسي افرح بيك واشوف عيالك. ويبقى يوسف خلف سلام، وسلام خلف مين؟ هتسميه ايه؟ انت كمان هتسميه؟ مش جايز اكون من الناس اللي خلقها ربنا. ما ينفعش للجواز. ليه اخو ناقصك ايه؟ انت مستليم